السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هو ده الكلام. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى التابعين ومن تابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا معهم أجمعين، اللهم آمين. يا رب يسر وأعن على نيل رضاك، ولا تحرمنا بمعاصينا عن خيرك. يا أكرم من سئل، وأرأف من ملك، وأرجى من ابتغي، وأجود من أعطى، يا أرحم الراحمين. أهلا بكم أحبتنا وإخواننا في الله الكرام، أهلا وسهلا بالذين أحبهم وأودهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى غر الوجوه وزين كل ملاء، يسعون في طلب الحديث بعفة وتوقر وسكينة وحياء. لهم المهابة والإنابة والتقى ومحاسن جادت عن الإحصاء، ومداد ما تجري به أقلامهم هو في العروق مثل دم الشهداء. يا طالبي علم النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ما أنتم وسواكم بسواء. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم هب المسيئين منا للمحسنين، اللهم هب المسيئين منا للمحسنين، واجعلنا ممن تقول لهم قوموا فقد غفرت لكم وقد بدلت سيئاتكم حسنات. آمين يا رب آمين. إخوة الإيمان، ما زلنا مع إصلاح الأسرة في المجتمع الغربي. الدرس السادس. يقول الله عز وجل حكاية عن لقمان رضي الله عنه قال: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم، ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير، وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله، إن الله لطيف خبير. وده كان الكلام عن إيه؟ عن الخطيئة، عن كيفية معالجة الأخطاء عند ابنك أو بنتك، عند أبنائك إذا حدثتهم نفسهم بمعصية أو خطيئة. إزاي نواجه هذا الأمر؟ قلنا الأمر ده يواجه إزاي؟ أول شيء بالرفق واللين، ثم بالنقاش والحوار الهادئ. وهذا النقاش المثمر له ملمحين. الأول أن تصل بدرجة النقاش مع ابنك أو بنتك إلى الإقرار، أن يقر كل منهما بأن ما أراد خطأ، ثم تربط هذا الخطأ بخطره المجتمعي. صح كده؟ دي الخطوة الأولى. أنت كده تكون أخذت بالأسباب، وبعدين تدعو بقى، تكثر من الدعاء لولدك أو بنتك. ثم وده الأهم ما سنتكلم عنه الليلة إن شاء الله تعالى، وهو قول لقمان: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. سيدنا لقمان عليه السلام لما ناقش ابنه في موضوع الخطأ والمعصية والذنب، وكيف أنه شاب فتي حدثته نفسه
التي لها ثورة وفورة عن أن يباشر معصية ما، فحاوره وناقشه ووصل به إلى بر الأمان ودعا له بخير، ثم حوله ليستثمر طاقاته ويفرغ همته في شيء نافع. لأن الذي حرض على المعصية، ما الذي يجعل الإنسان يفكر في الخطيئة؟ الفراغ، سواء كان فراغ عقلي أو فراغ نفسي. وكثيرا ما كانوا يرددون، أي السلف رحمهم الله تعالى: نفسك إن لم تشغلها بالحق شغلتك هي بإيه؟ بالباطل. فهذا هو سيدنا لقمان لما كلم ابنه عن الخطيئة وأثرها، ما سابوش بقى، حوله إلى أمر عملي يخرج فيه طاقاته ويستثمر فيه قدراته ويكون له بذلك أثر في الدنيا. وهو ده المطلوب منك. أنا لو لقيت أولادي عندهم طاقة، الطاقة دي هتؤدي بهم إلى طريق الضلال إن لم تستثمر أو تغتنم. فأنت مطالب الآن أن تستثمر طاقات ولدك أو بنتك، أن تغتنم ثورتهم وثورتهم وقوتهم فيما هو نافع. شوف سيدنا لقمان بيقول في آخر الآية إيه؟ بيقول: إن ذلك من عزم الأمور. يعني هو ده اللي يربي المسؤولية عند الأولاد، خليهم على قدر من تحمل المسؤولية، ولدا كان أو بنتا. العزم طبعا، وأنا أبو العزم العزم هو الصبر وتحمل المشاق. العزم هو القدرة على تحمل المسؤولية، وليس مجرد القدرة بل بذل جهد وطاقة فيها. فأنت تريد أن يكون ولدك من أولي العزم، صاحب عزم، عنده تحمل مشاق، عنده قدرة على تحمل المشاق، يستطيع أن يتحمل مسؤولية، له صبر وتمرس على ذلك حتى يثبت وجوده ويكون له أثر. هو ده المطلوب. في قاعدة ثابتة سيدنا لقمان دل عليها ولده، قال أول شيء قال له إيه؟ يا بني أقم الصلاة. أول حاجة، مش مطلوب كتير، ولكن الحد الأدنى الذي يبقي على علاقة بينك وبين ربك، إذ أن الفضل كله من الله وإليه. هو ده المطلوب. أول شيء دل عليه سيدنا لقمان: يا بني أقم الصلاة، حتى يكون بينك وبين ربك علاقة، يرعاك ويكفيك ويأويك ويوفقك، وهذا هو عين المراد والمطلوب. وهذا هو الحد الأدنى من العلاقة فيما بينك وبين الله. أنت بتكلم ابنك هذا الكلام. ولذلك جعل النبي صلى الله عليه وسلم أمر الصلاة موكول في المقام الأول إلى الآباء، إلى الوالدين، فقال: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. يعني وأمر نفسك الأول، أقم الصلاة في نفسك وأدها حق أدائها. وأمر بك أهلك، أهلك يعني زوجك وولدك وكل من وجبت عليهم النفقة منك، واصطبر عليها في نفسك وفي إقامتها في ولدك وأهلك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: علموا أولادكم الصلاة ل7، فأوكل تعليم الصلاة لمن؟ للوالدين. وهم عندهم 7 سنين لازم ابنك يكون بيصلي، وتبدأ تمرنه على أن يصبر على الصلاة ويواظب عليها. واضربوهم عليها ل10، فإذا بلغ ال10 والولد يتهاون في أمر الصلاة فلا بد أن يعنف على ذلك، يزجر على ذلك. ولن تصل إلى ذلك إن دربت ولدك على الصلاة في 7. سيدنا لقمان هنا نظر إلى حال ابنه، هو ده المطلوب. تفرس في ولده، تأمل في حال ولده، إيه هو العمل
اللي ابنه يستطيع أن يستثمر طاقاته فيه. إيه هي الوظيفة اللي ممكن ابنه يقوم بيها على أكمل وجه ويحقق فيها نجاحا ويجد فيها نفسه؟ وهذا أصعب ما في الموضوع. أصعب ما في الموضوع كيف توجه ابنك أو بنتك للشيء النافع الذي يصلح لهم. هذه لا تأتي من فراغ، هذه تحتاج إلى ثقافة، تحتاج إلى دراية، تحتاج إلى وعي، تحتاج إلى بذل مجهود وسؤال واستشارة. صلوا على النبي وآله صلى الله عليه وسلم. أصعب ما في الموضوع إزاي أطلع الصفات اللي عند ابني وأوظفها. الاختيار، النبي صلى الله عليه وسلم كان خبيرا في ذلك. فتجد يقول لك صلى الله عليه وسلم: أرفق أمتي بأمتي أبو بكر. علم أن أبا بكر عنده صفة الرفق فمدحه بها وشجعه عليها لينميها فيه، وبعدين ربطها بالأمة. طالما أنه رفيق بالأمة يبقى هو أحسن واحد يخدم المسلمين، فوجهه إلى خدمة المسلمين. وكان هذا دأب أبي بكر رضي الله عنه، لدرجة تعلمون القصة اللي حكاها عمر أنه كان أبو بكر كل يوم يختلج من الليل، يقوم من الليل ويمشي في الليل في الظلام خلسة لا يشعر به أحد، كل يوم في موعد محدد. سيدنا عمر قال: إن لأبي بكر شأنا، أكيد في حاجة بيعملها أبو بكر. فجاء في ليلة وراقبه ومشى خلفه دون أن يدري أبو بكر، فوجد أبا بكر قد ذهب إلى حجرة صغيرة بها امرأة عجوز. دخل قعد فترة وبعدين خرج ومشي. دخل سيدنا عمر بعد ذلك إلى هذه المرأة العجوز فوجدها امرأة عجوز طعنت في السن وقد كف بصرها. فقال: يا عمه ما أمرك؟ من هذا الذي يأتيك كل يوم؟ ده بيعمل إيه ده؟ قالت له: هذا رجل من المسلمين علم بحالتي فيأتيني كل ليلة ينظف البيت ويحيك الثوب ويصنع لي طعاما ثم يمضي، كل يوم على كده. سيدنا أبو بكر آنذاك كان خليفة المسلمين، يروح ينظف لها الأوضة ورتب لها هدومها واللي مقطوع منها يحيكه يخيطه ويصنع لها طعاما ثم يمضي ينصرف. فقال عمر: إيها يا أبا بكر، والله ما أردنا خيرا قط إلا وسبقتنا إليه. فشوف النبي عليه الصلاة والسلام يقول عن أبي بكر: أرفق أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في دين الله عمر. فعلم أن عمر سيحافظ على الدين على الملة، لن ينقص الدين وعمر موجود. كان عمر عزة ونصرة للإسلام والمسلمين. وأشدهم حياء عثمان، وأقضاهم يعني أعلمهم بالقضاء علي، وأفرضهم يعني أعلمهم بالفرائض وتقسيم الميراث زيد بن ثابت، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، وأقرأهم أبي بن كعب. ده معناه أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يتفرس من حوله من الصحابة ويضع كل واحد في وظيفته. أبي بن كعب كان ماهر في قراءة القرآن فعلمه واهتم به وعرض عليه كل ما معه من القرآن، ثم حرض الناس وحثهم: إذا أردتم أن تأخذوا القرآن فاذهبوا إلى أبي، هو سيد القراء. معاذ بن جبل قربه منه وعلمه الفقه، أعلمهم بالحلال والحرام معاذ. وهكذا يعرف اهتمام كل واحد ويوظفه. هذه كانت عادة العرب حتى من قبل الإسلام.
بعض الأدباء ابن خلدون بيذكر، بيقول إن هارون الرشيد كان يهتم بمسألة المؤدبين. انتوا عارفين كان معلوم آنذاك كل واحد يروح، كان في واحد وظيفته اسمه مؤدب الصبيان، يعلمهم الأدب وحسن الخلق. فلقي أحد المؤدبين ذات يوم وقال له: ما تعلمون شأن الصبيان؟ يعني أنت وظيفتك مؤدب، بتؤدب الصبيان، تعلمهم وتربيهم وتحط فيهم الصفات الحسنة والخصال الجميلة، كيف تعرف ذلك فيهم؟ قال: لا بشيء نعرف ذلك، ما فيش قاعدة، لأنهم يتغيرون جيلا بعد جيل. انظر إلى فقه الرجل، انظر إلى الذكاء والثقافة، لأنهم يتغيرون جيلا بعد جيل، فليس هناك قواعد ثابتة في معرفة ده ينفع لإيه من الصفات الحسنة، ده أستثمره في إيه من الصفات الحسنة، ولكننا نتركهم يلعبون، الصبيان كله يلعب مع بعض، ثم نرمقهم بأعيننا، يعني نراقبهم، ثم إيه؟ نرمقهم بأعيننا، فننظر أحدهم يخرج ويقول: يا صبيان، من يكون معي نعلم أن هذا له شأن. يعني إيه بقى؟ بيقول إن صبي من الصبيان يخترع لعبة، هو اللي يفكر في لعبة جديدة، وبعدين ينادي بين الصبيان: مين اللي هيجي يلعب معايا اللعبة دي؟ فإذا دعا غيره لاتباعه علمنا أن له شأنا، وإذا وجدنا أحدهم يقول: أنتم تلعبون ومع من أنا ألعب، علمنا أنه يكون تابعا ولا شأن له. انظر كيف يتفرسون، كيف يراقبون صفات الأولاد وهم في اللعب وهم يلعبون. اللي يلاقوه كده دايما بين الأولاد كلها ملتفة حواليه، وهو دائما اللي بيفكر ويبدع ويجيب ألعاب جديدة، ده اللي هيكون لي شأن. إنما اللي عمال يدور: انتوا بتلعبوا، خدوه نلعب معاكم، لا، ده في الغالب بيبقى تابع، فبرضه بنربيه على الصفات التي تليق به. هذا الأمر يعني بكل حذافيره حصل مع سيدنا عمر بن الخطاب. كان الصبيان يلعبون، سيدنا عمر يمشي في الشارع في الطريق، فلما رآه الصبيان جميعهم فروا إلا صبي واحد. كان مين؟ كان عبد الله بن الزبير بن العوام، كان صبيا. عبد الله بن الزبير بن العوام أمه مين؟ أسماء بنت أبي بكر. وأبوه مين؟ الزبير بن العوام الذي عده النبي صلى الله عليه وسلم ب1000 رجل. الزبير ده يساوي 1000 راجل. هيجيبوا مين بقى؟ ده عبد الله بن الزبير كان دون 8، أقل من 8 سنين. فر الأولاد جميعهم لما رأوا عمر. عمر كان شديدا وألقي عليه المهابة وهو أمير المؤمنين، إلا هذا الصبي وقف، فقال له عمر: يا غلام، لما لم تفر مع أصحابك الذين فروا؟ فقال: يا أمير المؤمنين، إني لم أرتكب خطأ حتى أفر، وليست الطريق بضيقة حتى أوسع لك. شوف الكلام، شوف الكلام. ومن يومها وكان عمر يهتم بهذا الصبي ويقول: إن له لشأن، ده هيبقى له شأن. يراقبون الأطفال منذ الصغر. الأستاذ محمد الصباغ، هذا كاتب ومفكر إسلامي رائع، له كتاب اسمه ملامح تكوين الأسرة المسلمة. الكتاب ده مهم جدا، يعني المفروض أن أي أب وأم لا يستغني عن هذا الكتاب. إن شاء الله نحاول نوجد منه نسخ معينة إن شاء الله ونوزعها على الناس. بيقول: كنت قاعد مرة مع أحد المفكرين أساتذتنا، فجاءه رجل بيقول له: بما توصني في تربية الأولاد؟ أنا رزقت طفل، بما توصني في تربيته؟ قال: كم عمر ولدك؟ عنده قد إيه؟ قال: شهرا.
عنده شهر بس. قال لا عليك، فاتك القطار. خلاص السؤال ده جه متأخر قوي. فبيقول فاستشعرت انه بالغ في الامر قوي، مش للدرجات دي يعني، تحبكوهاش قوي كده. فبيقول سكت، وبعد فترة تفكرت في الامر فعلمت حقيقة ان الولد منذ ان يولد يصيح يصيح يصيح، فاذا صاح اخرجت امه ثديها لترضعه، فعلم أنه لن يصل إلى مطلوبه إلا بالصياح. فلما كبروا وضربهم اليهود كانوا يصيحون في مجلس الأمن يريدون حقهم من اليهود. شوف الربط الجميل بقى، شايف الربط الرائع في الموضوع. بيقول صحيح احنا لو ربنا أولادنا على كده، ان الولد يعيط يصرخ يصيح تعطيه ما يريد، هيبقى دي طريقته. حتى لو بقوا قادة الدول يتضربوا على قفاهم، يقعدوا في مجلس الأمن يصيحوا صوتوا، مجلس الأمن يقول إيه؟ نشجب ونستنكر وندين. وليست الصياح هي وسيلة تحقيق المطلوب، إنما العمل والبذل والعزم هو وسيلة تحقيق المطلوب. إذا عزمت على أن تحقق حلمك ولك قدرة على ذلك وعلم تحقق به حلمك، لن يقف أمامك أحد بعد الاعتماد على الله والتوكل عليه، وهذا هو المطلوب. شوف الحطيئة، أنا عمال أضرب لكم أمثلة عشان تعرف كيف كانوا. شوف عبارة يرمق، إنا كنا نرمق، نراقب الأطفال بأعيننا، نتفرس في وجوههم عشان نطلع الصفات اللي فيهم من أول ما يلعبوا. لا، ده بيقول لك من أول ما يطلع من بطن أمه ويصرخ كي يلتقم ثديها، علمنا أن له صفات تتشكل. الحطيئة لما دخل على مجلس عمر، وأنا قلت لكم من قبل، وجد فيه كبار الصحابة، كبار الصحابة جبال الأمة وأعلامها، هم أهل مشورة مجلس عمر. ووجد من بينهم عبد الله بن عباس عنده 13 سنة، 13 سنة. قال من هذا الشاب، من هذا الصبي الذي نزل عن الناس بأسنانهم، يعني بسنه، هو أصغر منهم وعلاهم بعقله. كان مين اللي قاعد في المجلس؟ عبد الله بن مسعود، سيدنا عبد الله بن مسعود. فرد على الحطيئة وقال والله لو كان في مثل أسناننا ما بلغ أحدنا عشر علمه. ده هو عنده 13 سنة علمه مساوي لعلمنا. أمال لو كان بقى هو قد عمرنا كنا احنا هنبقى فين منه؟ من علمه. انظر كيف يراقبون وكيف يشجعون ويوجهون، وهو ده المطلوب منك. ابنك طول ما انت عمال كده تأكله وتشربه وتدلعه وقعده في البيت، مش هيجي يكلمك عن الخطيئة، ده هو هيعمل الخطيئة وبعد كده يقول لك اضرب دماغك في الحيط. إنما المطلوب منك إنك تراقب ولدك، تتفرس فيه ما الذي يصلح له، ما الذي يصلح لولدك. هو ده كانت عادتهم. المعلوم إن كل وراء أحد من العظماء صار نابغة وصار فلتة زمانه أم أو أب. الإمام ابن القيم يقول والناظر في آفات الأبناء يكاد يعلم أنه ما كانت فيهم من آفة إلا بفساد آبائهم. عيوب ابنك بسبب فسادك أنت كأب أو فساد أمه كأم. الطباع اللي فيك اللي انت كارهها في نفسك أو كارهها في زوجتك قد تنتقل إلى الأولاد، وآفات الأولاد وعيوبهم سببهم العيوب اللي فيك انت. إنما لو أن الأب أو الأم تفرس في حال ابنه وبدأ يفجر طاقات ابنه ويطلع اللي فيه من طاقات ويتحمل معه ويبذل معه العزم. شوف سيدنا الإمام سفيان الثوري أمير المؤمنين في الحديث، أمير المؤمنين في الحديث،
بيقول والله كانت تمر بنا، ولد يتيما، يعني هو عاش يتيما، أبوه مات في الصغر ولم يكن له إلا أمه فقط، فيش حد ينفق عليه، وكان يعيش في فقر مضجع. ويقول والله كانت تمر بنا أيام طويلة لا نأكل إلا الخبز فقط، ليس عندهم إلا الخبز فقط. ولما بلغ 7 كان قد نبغ في الحفظ والقرآن والقراءة وطلب العلم. عارفين أمه قالت له إيه؟ كانت أمه عندها دكان، محل صغير كده، كان له دكان. لما سفيان الثوري كبر شوية أمه تعبت، قالت له يا بني أقف أنت في الدكان تبيع وتنفق علينا. وكان فقر شديد، وطلب العلم وحفظ الحديث يحتاج إلى وقت وجهد. فقالت يا بني اذهب فاطلب العلم وأنا أكفيك بمغزلي. ما هو يدوب الدكان بيدخل دخل للأكل والشرب، وطلب العلم ده فيه سفر وفيه انتقال وفيه رحلة. قالت له أنا هجيب المغزل أغزل بيه الثوب وبيعه للناس، اذهب فاطلب العلم وأنا أكفيك بمغزلي. فكانت أمه تقعد ليل ونهار تعمل بالمغزل الثوب القماش وتبيعه للناس. فشوف سفيان الثوري لما يرى أمه قد بذلت معه هذا الجهد. شوف محمد بن سليمان أحد الأئمة الأعلام يقول كنا مرة في أحد البلدان فسمعنا الناس قد تزاحموا يقولون جاء سفيان الثوري، جاء سفيان الثوري، الإمام العالم جه. قال فهرولت فنظرت إليه فإذا هو شاب قد بقل وجهه. بقل وجهه يعني يدوب الشعر طلع في وجهه، يعني صار إماما علما وهو عنده تقريبا 16 سنة، زي ما بيقولوا عندنا يدوب شنبه خط. نظرت إلى الإمام اللي الناس عمالة تتزاحم عليه وتقول جاء سفيان الثوري، جاء سفيان الثوري، فوجدته شابا قد بقل وجهه، يدوب الشعر بدأ ينبت في وجهه. سبحان الله. فانظر كيف فعلت أمه، كفته بمغزلها، ولما رأت في ابنها موهبة نمتها. الإمام الشافعي، شوف أنا بكلمك عن مين؟ الإمام الشافعي رحمه الله تعالى يقول دفعتني أمي إلى الكتاب. أنا بكلم الأمهات دلوقتي، بكلم الأمهات والآباء. الإمام الشافعي إمام الدنيا الذي ما زلنا نترحم عليه إلى الآن بيقول دفعتني أمي إلى الكتاب وليس معي الأجرة، ليست معها الأجرة. فقالت اذهب إلى المعلم فاسأله يعلمك على أن تخدمه. شوف بقى تخدمه أنت، تكفيه جهد خادم من الخدام في مقابل أن يعلمك وما ياخدش أجرة، ليس معهم أجرة المعلم. فذهبت إلى المعلم في الكتاب فلم يأخذ مني أجرة على أن أخلفه إذا قام لحاجته. يعني المعلم قاعد في الكتاب عايز يقوم ينام شوية، يقول له يا شافعي اقعد انت مكان، خلي بالك من الأولاد. فبس في مقابل أن يقعد في الكتاب يسمع المعلم ماذا يقول ويتعلم منه على أن يكون يخلفه إذا قام لحاجته. الشافعي يقول والله وكان من شدة همي، يعني اهتمامه بطلب العلم، كان المعلم يقرأ القرآن على الصبيان، على التلاميذ، حتى يكتبونه في ألواحهم فيقرأه لهم على مهل بتأني حتى يكتبون. ثم إن الأطفال يكتبون في اللوح وبعدين يقعدوا يحفظوا، وبعد فترة من الزمن يسمعوا للمعلم. إلا أنا فوالله ما كان ينتهي المعلم من إملائه حتى أحفظ ما قال عن ظهر قلب. شفت كان عامل إزاي؟
لو أمه بقى قالت له آنذاك، ما ضغطتش عليه وقالت له ما تروحش للمعلم، اوعى تروح للكتاب، اخرج اشتغل عشان تنفق علينا. الشافعي ولد يتيما أيضا، ولكنها صبرت وكافحت وقالت له يا بني وإن لم أجد أجرة المعلم اذهب إلى الكتاب على أي شيء، شوف المعلم هيقول لك إيه. قال حتى جاء المعلم ذات يوم يسأل الصبيان، فكلما سأل قلت أجب، أنا أقول أنا يعني. فقال إني أسأل عن أشياء ما قلتها إلا للتو، أنا قايلها دلوقتي حالا. قال والله إني أحفظها في وقت ما قلتها، أول ما نطقتها بس أنا حفظت. قال فأجب، قول سمع. قال فسمع، فإذا هو كما قال، زي ما المعلم قال الدرس. فقال المعلم لي والله يا بني لا أسألك عن شيء أبدا، يعني مش عايز منك أجرة، اتفرغ لطلب العلم، اتفرغ، أنا هكفيك. ومن يومها صار الإمام الشافعي إمام الدنيا، إمام الدنيا وفلتة زمانه وعصره بسبب أمه، كانت وراءه أمه. الإمام الكبير أبو يزيد البسطامي، أنا معلش أنا عمال أجيب لك شوية نماذج من السلف عشان تعرف إزاي كانوا يهتموا بهذا الأمر، ثم أنقلك إلى ما نحن فيه بقى من العصر الحديث دلوقتي، وهقول لك عن تجارب معينة حصلت لنا. أبو يزيد البسطامي اللي بعد كده بقى أحد الأئمة الكبار، وهو طفل بيقول بدأت أقرأ القرآن وأنا عندي 4 سنوات، فلما بدأت أن أقرأ دفعني أبي إلى الكتاب حتى أقرأني الشيخ إلى سورة الإنسان، إلى سورة المزمل، إلى سورة المزمل. احنا بنتكلم دلوقتي عن طفل عنده 4 سنين. بيقول وبين أنا أقرأ وكان أبي بجواري وأنا أقرأ يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. فقلت يا أبتي من هذا المزمل الذي يأمره ربنا أن يقوم الليل؟ فقال ذاك النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا بني. فقال يا أبتي وما لي لا أراك تقوم من الليل؟ فقال يا بني إن قيام الليل فرضه الله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم دون أمته، يعني هو فرض على النبي لكن على الأمة مش فرض. قال فسكت، خلاص أبوه خرج بحجة. قال وأتممت حفظي حتى بلغت قوله إن ربك، شوف آخر الصورة بقى، إن ربك يعلم أنك تقوم ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. فقلت يا أبتي من هؤلاء الطائفة الذين يقومون الليل مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ فقال يا بني أولئك صحابته. قلت وما لك يا أبي لا تقوم الليل كما يفعل صحابة النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال فسكت أبي فقال صدقت يا بني والله لأفعلن ولا أترك ذلك أبدا. قال وذات ليلة قام أبي من الليل فتوضأ وقام يقوم، بدأ يصلي من الليل. فقمت من فراشي فقال لما قيامك يا بني؟ قلت أتوضأ وأقوم معك الليل كما كان يفعل صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. فقال يا بني لا عليك نم، ما زلت صغير السن، أنت لسه صغير 4 سنوات. فقال والله يا أبتي لئن أطعتك في ذلك فإني سألقي ربي يوم القيامة وسيسألني عما قرأت من كتابه لما لم أقم من الليل، فأقول يا رب أردت أن أقوم من الليل فأمرني أبي أن أنام وقال لي أنك صغير السن.
قال والله يا بني لا آمرك بشيء، افعل ما أردت. هذا ولد عنده 4 سنوات، بدأ يحفظ القرآن، وانظر كيف تفاعل مع آيات الله وكيف أثرت فيه حتى أثر هو في أبيه. من الطبيعي أن بعد كده يكون ده الإمام أبو يزيد البسطامي، ولا إيه؟ طبيعي ولا مش طبيعي؟ هو ده. فانظر إليهم كيف كانوا يشجعون أولادهم. طيب كله في طلب العلم كده والقرآن؟ لا، في ناس تانية. محمد الفاتح اللي فتح القسطنطينية وهو عنده 23 سنة. فتح القسطنطينية وهو عنده كم؟ 23 سنة. لما كان عند أبوه كان الوالي مراد باشا، وداه إلى ذهب به إلى أحد المربين، فأخذه المربي يتنزه. وقف شوية كده على أسوار القسطنطينية فسأل المربي، وكان عمره آنذاك 6 سنوات. قال ما هذه؟ قيل لي، قال المربي له يا بني هذه القسطنطينية بشر النبي صلى الله عليه وسلم بأنها ستفتح، وقال لن تقوم الساعة حتى تفتح القسطنطينية. جيشهم آنذاك خير الجيوش وأميرهم خير أمير مغفورا لهم. محمد الفاتح سمع الكلام ده، هو ابن ولي يعني عارف ان هو هيبقى سلطان. لما سمع الكلام ده قال النبي بشر بأنها ستفتح وتكون في ديار الإسلام، وبين أن الأمير الذي سيفتحها هو خير أمير وأنه مغفور له هو وجيشه. يردد كلمات المربي. قال فلم يزل على ذلك، روح بس هو البيت كده، ذهب إلى البيت وبدأ يتفكر ويأمر أباه يا أبتي لا تخرج إلى حرب قط أو إلى تدريب الجنود حتى تصحبني معك. ويقول له يا ابني أنت لسه صغير، يعني ما 6 سنوات إيه اللي هتشوف الجيوش وقتل وحرب فإذا ذهب أبوه صاح وبكى وألح، عمل يعني الأمور بقى الكتير، لحد ما أبوه بقى يأخذه ويصحبه معه في كل تدريب على المعارك مع الجنود، حتى مات أبوه وتولى هو الحكم وعنده كام سنة؟ 18 سنة. ولم يفتح حتى فتح القسطنطينية وهو عنده 23 سنة. الحلم ده جاله وهو عنده قد إيه؟ 6 سنوات. هو ده بقى المطلوب منك، إن ابنك اللي انت المطلوب تفجر طاقاته وتغتنم طاقاته وتستثمر قدراته. ارمق ولدك، راقبه، ابني ده او بنتي ينفعوا في ايه؟ شوف المواهب اللي عندهم. انا بقول لكم والله يا اخوانا خلاص بقى دعونا من عصر السلف، دعونا من عصر السلف. هتقول يعني الامور دي دلوقتي انت بتكلمنا في احلام. والله العظيم ليست احلاما. احنا مرة دعينا لمسابقة قرآن للكبار وللصغار، للأطفال وللكبار، رجالا ونساء. قلنا يلا افتح الباب كده، وكنت أنا أحد المحكمين في هذه المسابقة. وكانت هذه المسابقة تسمى المسابقة الدولية في حفظ القرآن، وكانت ترعاها آنذاك عائشة معمر القذافي أيام حكم القذافي. وكانت فيها طبعا جوائز بالملايين. يعني اللي هينجح في هذه المسابقة هيأخذ مبلغا يعني لا يخطر لأحد على بال. أنا كنت أحد المحكمين في مصر. جاءتني طفلة قاعدة قصادي عندها 6 سنوات، اسمها آية رمضان، ما زلت أذكر اسمها. قعدت قدامي آية. احنا الشرط أن يكون حفظ القرآن كله، القرآن الكريم كاملا. وبعدين دي مسابقة دولية، يعني أكتر من دولة مشتركة، فمعناه أن لازم يكون الحفظ عن ظهر قلب، فليس مجرد القراءة أن أقول لك سمع من أول كذا تسمع، ده احنا نسأل في متشابهات. فلما قعدت آية قصادي كان معاها أمها، واضح أن هم كانوا من إحدى قرى مصر، ناس فلاحين يعني من القرى، وباين على هيئتهم الفقر،
باين جدا. فأنا بحسب أمها هي اللي هتكون في المسابقة، فلقيت أمها بتقعد مين على الكرسي؟ آية 6 سنوات. فبقول لها ما شاء الله، اسمك ايه؟ قالت لي اسمي آية. قلت لها انت حافظة يا آية؟ قالت لي احفظ القرآن كاملا 6 سنوات. قلت ما شاء الله ما شاء الله. وبعدين استصغرت البنت صح حقيقة يعني، فسألتها الأول سؤال يعني خفيف كده من سورة ياسين، فبمجرد ما سألت البنت على طول أخذت الكلام من على فمي وبدأت تقرأ. فقلت لها يا آية انت تعرفي ان دي مسابقة كبيرة ولازم تكوني متمكنة قوي. قالت لي اه. قلت لها انا هسأل في المتشابهات، انت حافظة في المتشابهات؟ قالت لي الحمد لله، يعني هي بتهز دماغها وخلاص. آية بقى حاجة كده يعني. لا اله الا الله. فقلت اقرأي قول الله وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. على الفور قالت 6 مواضع في القرآن، الأولى ولا الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة ولا الخامسة ولا السادسة، على طول كده. قلت لها هاتيهم بالترتيب، جابت ال6 مواضع. فقلت لها كم مرة وقعت نعم في القرآن؟ نعم. قالت 4 مرات، الموضع الأول كذا، الثاني كذا، الثالث كذا. فخلاص بدأت أسأل في كم متشابهة كده، وما شاء الله لا قوة إلا بالله، لا تتلعثم ولا تتباطأ. 6 سنوات. فأنا لقيت الدموع بتنهمر من عيني، يعني هذا الأمر فعلا آية. قلت لها أنت فعلا أنت آية من آيات الله، على هذا السن وهذه القدرة أنت آية. فقلت لها مين اللي بيحفظك يا آية؟ قالت لي أمي. فبصيت لأمها وقلت لها ربنا يبارك في حضرتك، ما شاء الله أنت حافظة القرآن؟ قالت لي لا أنا ما بعرفش أقرأ وأكتب. والله يا أخوانا زي ما بقول لكم ما بعرفش أقرأ وأكتب. قلت لها طب أمال أنت حفظتيها إزاي؟ قالت لي إحنا كنا بنسمع إذاعة القرآن الكريم وبيجي الشيخ الحصري، كانت تقعد تسمع ورا الشيخ الحصري الآيتين، الأم تحفظهم وتقوم حفظها الآية من إذاعة القرآن الكريم. يعني لا راحوا الشيخ ولا راحوا. قلت لها طيب وبعد كده؟ قالت لي فأنا حفظت شوية من القرآن، اللي حفظتهم لآية، وبعد كده وديتها بقى للكتاب. قلت الشيخ هو الأدرى يعني، لكن أنا اللي برجع لها. أمية لا تقرأ ولا تكتب وبنتها حفظت القرآن وهي 6 سنوات. ده في زماننا يعني، مش أيام السلف خالص. يعني احنا كنا نسمع ذلك عن السلف فنتعجب، لا لا ده في زماننا والله. أحد مشايخي ربنا يحفظه يا رب ويعطيه الصحة والعافية، لما أنا مش هقدر أقول اسمه لأن هو يكره ذلك، لكن والله يا أخوانا أنا وجدت هذا الرجل يحفظ القرآن الكريم بالقراءات ال10 من طريق الشاطبية والضرة ومن طريق طيبة النشر، ثم يحفظ البخاري ومسلم وأبو داود 40,000 حديث، يحفظ 40,000 حديث، يعني الكتب ال9 يحفظ منهم 20,000 إسناد للأحاديث، يحفظ 3 تفاسير في القرآن، يسمى علينا تفسير ابن كثير كده كما يقرأ القرآن. والله مرة سألته في معنى كلمة في اللغة العربية فأتاني بمعناها من 9 معاجم في اللغة من ذاكرته وهو واقف كده. يعني كان حاجة ما انت بس كنت تسأله تفتح بقك، يعني تعمل كده يعني تتنح يعني زي ما بيقولوا من هول ما هو فيه. فمرة قلت له يا شيخ الأمور بدأت ازاي؟ يعني انت ازاي وصلت لهذا الأمر؟ انت امتى قفلت الليلة دي كلها؟ قال وانا عندي 28 سنة كان ألم هذه العلوم خلصها خلاص الكلام ده. طب الموضوع بدأ ازاي؟ قال لي ابويا بدأ يحس ان انا بحفظ كويس، وابي الحمد لله كان موسر الحال، كان صاحب مصنع غزل ونسيج، فبقى يجيب لي المحفظين البيت، جاب لي محفظ البيت بقى يحفظني القرآن، فختمت القرآن وانا عندي 7 سنوات. ثم أتى بي ببعض المعلمين كانوا بيحفظوني المتون، متن ألفية ابن مالك، متن ألفية السيوطي في الحديث وهكذا، وأنا عمال أحفظ. طبعا الشيخ ده مش أزهري،
الشيخ خريج كلية الهندسة، يعني هو أتم تعليمه وتخرج من كلية الهندسة، ولكن رحلته في طلب العلم ده كان شيء هامشي في حياته. دي الطاقات اللي أبوه استشعرها فيه فبدأ ينميها عنده. فبيقول لما وصلت 16 سنة كنت خلاص أنا مخلص القرآن بعلومه، الحمد لله كملت دراستي وكنت متفوق. تخرجت من الجامعة وأنا عندي 22 سنة، خلصت كلية الهندسة بكالوريوس الهندسة في قسم الكهرباء ميكانيكا باور. وقلت والده كان توفي آنذاك، فقلت لأمي أنا عايز أطلب العلم الشرعي، أنا حاسس إن ربنا أعطاني موهبة كبيرة عايز أكمل. قال فخرجت رحلة في طلب العلم 6 سنوات. 6 سنوات من هو عنده 22 سنة لحد ما كان عنده 28 سنة، ورجع ومعه هذه العلوم ولله الفضل والمنة. والله هو الآن حي يرزق وما زال الآن يعلم ولا يعلم به أحد من الناس، لأنه هو يكره أن يظهر نفسه للناس، لولا أنه كان يختار بعض طلبة العلم المعينين الذين يعلمون. الأمثلة كتير. هنا الشيخ محمد إسماعيل بيقول ومن أمثلة ذلك في عصرنا طفل يدعى سيد جلال الأفغاني. ده كان في السعودية، التحق بكلية البترول بالطهران وعمره 10 سنوات. عمره 10 سنوات، وحصل على الثانوية العامة وعمره 8 سنوات، وكان عنده 9 سنوات ويعلم 3 لغات، الإنجليزية والفرنسية والأردية، لأنه هو ينحدر من أصل باكستاني. إذن الأطفال كلهم طاقات. المطلوب منك إيه؟ إنك ترمق ولدك، تنظر في صفاته وخصائصه، يهوى اللعب في الألعاب ويفككها، نمي ذلك فيه. وأظن هنا في أحد أنظمة التعليم، تعليم منتسوري، هنا منتشر في المدارس الأمريكية، يعتمدون على الأشياء اليدوية للأولاد كيف ينمونها عند الأولاد. المهم فتش في قدرات أولادك وتعرف وشخص القدرة تماما، ثم بعد ذلك ساهم معهم، اصرف من مالك، وخلي الأم تخص شيئا من وقتها وجهدها وتعطي شيئا من اهتمامها لأولادك. زي ما سيدنا لقمان لما لقى ابنه بيتكلم عن الخطيئة قال له لا تعالى بقى يا بني أقم الصلاة الأول، صلح فيما بينك وبين الله، وهذا هو الأساس. فلا يوجد أبدا رجلا ناجحا إلا وعلاقته طيبة بربه، ما شفناهاش أبدا حتى غير المسلمين. يعني هناك نقولات لأينشتاين يتكلم فيها عن قدرة الله في الكون وعظمة الله في الكون ومدى علم الله وهو ليس بمسلم. لا تجد أحدا ناجحا له بصمة في الحياة إلا وعلاقته بربه على خير، بغض النظر عن اختلاف المعتقد. ثم بعد ذلك فجر في ولدك بعد النظر في طاقاته هذه الطاقات، وكن له مشجعا وكن له مربيا، ونمي فيه هذا الخير حتى يكون نموذجا تتشرف به. هو ده المطلوب. آخر ما أختم به، الإمام ابن القيم له كلام نفيس قوي، بيقول إن الناس، الإمام ابن الجوزي معذرة، بيقول إن الناس اللي شفناهم بعد كده بقى ليهم دور في الحياة منذ الصغر، ليهم خصائص كده وصفات. إحنا العلماء كنا، الإمام ابن الجوزي يتكلم يعني بيقول إحنا العلماء كنا نعرف هذه الخصائص فيهم، فمنذ أن تجده يافعا يعني يدوب يتعلم المشي تجد فيه خصائص معينة. سلامة البدن، تلاقي الولد كده ما شاء الله نشيط، مش على طول يعني عنده حالة من الإعياء والمرض. لا أتكلم في السن الصغير، أنا بتكلم 4 سنوات. يعني طبيعي جدا إن ابنك يكون عنده طاقة وحيوية. طبعا كلنا بيقول الولد عنده 4 سنوات مجنني، بيطلع فوق التلاجة وبيطلع فوق التلفزيون وممكن يطلع فوق السقف. هو ده الطبيعي. هذه إحدى علامات النبوغ، هذه إحدى علامات الطاقة والقدرات عند ولدك. سلامة البدن، قوة الذاكرة، تلاقيه فاكر كل حاجة. اوعده كده قول له أنا هجيب لك بالليل وأنا جاي شوف هيعمل إيه. ولا بعد شهر كده قول له لما تخلص كذا
لما تحفظ سورة كذا هجيب لك هدية كذا، وانت ممكن تكون نمت وكلت وشربت ورحت وجيت، إلا هو لن ينسى أبدا. فهذه علامة من علامات إن ابنك سوي، ابنك صحيح، ابنك سليم الحواس. استثمره، يلا اشتغل. قال سرعة التعلم والتلقي، أول ما تقول له حاجة تلاقيه بيكررها على طول. حب الاستطلاع، وأظن هو ده السن اللي بيقعدوا يقرفوك فيه، يقعدوا يسألوا أسئلة كل شوية، ليه؟ وانت عملت كذا ليه؟ أصل ما ينفعش عشان كذا ليه؟ كل شوية ليه؟ حب الاستطلاع، عايز يعرف كل شيء وليه كل شيء كده. هذه علامة سلامة الحواس عند ابنك. وعنده دافعية للإنجاز. تقول له خلص دي دلوقتي، خلص الطبق بتاعك وأنا هوديك دلوقتي، هاخدك معايا الجيم أو هوديك البر، شوف هيعمل إيه. إن أنت اخترت وسيلة مشجعة، بس هو يكون عايزها، مش وبعدين يكون واثق فيك، مش عارف إنك بتضحك عليه. هذا هو الشرط. قال الاستقلالية والمثابرة والثقة بالنفس. يعني انت لما تزعق تغضب على ابنك وتلاقيه بيرد عليك بقوة، ده معناه ان عنده إباء، ده مش معناه انه قليل الأدب. من سن 4 سنوات 6 سنوات لما تلاقي ابنك بيرد عليك بالشكل ده، بتزعق له، بتغضب عليه فبيغضب عليك، بتكلمه بحزم فبيرد عليك بحزم، هذا معناه أن عنده إباء. هذه إحدى علامات الطاقات الكثيرة عنده، فاستثمر. أظن الحمد لله رب العالمين معظمنا عند أولادنا بعد سن 4 سنوات عنده هذه الصفات في أبنائه، لكن التقصير فين؟ فينا احنا بقى. فين بقى إنك تقعد تلاحظ ابنك وتشوف هينفع في إيه وهيكون نابغة في إيه وتستثمر هذا وتفجره فيه. هو ده المطلوب. ده دور الأم اللي هتستقطع من جهدها ووقتها، ده دور الأب اللي هيستقطع من ماله في الأشياء اللي ابنه بيحبها وقد يكون نابغة فيها. أنا أذكر مرة وإحنا بنصلي عند أحد المشايخ الكبار في القاهرة، الشيخ ده كان شيخ في القرآن والتجويد، كان بس يعمل المقرأة فيها حوالي 1000 واحد. المقرأة تخيل 1000 واحد، يعني المسجد قد ده تقريبا 4 مرات المسجد يبقى هو الشيخ بيقرأ والناس بتقرأ وراه، بس ما بيعملش أكتر من كده. في مرة كنا بنصلي معاه الفجر، فلقيت طفل صغير صلى بينا الفجر بسورة الأنعام كاملة. سورة الأنعام كاملة. سورة الأنعام تقريبا جزء وربع، يعني جزء حوالي 9 أرباع، حوالي 10 أرباع. الولد سألت عن عمره، مين ده؟ قالوا لي ده عمر ابن الشيخ فلان. فقلت ما شاء الله، عنده كام سنة عمر؟ قالوا لي 5 سنين و4 أشهر، وصلى بنا بسورة الأنعام كاملة في صلاة الفجر. بعد فترة طبعا كلنا كنا منبهرين جدا بعمر ده، فبعد فترة لقينا الشيخ بيقول والله عمر ابني ده الآن هو بيحفظ القرآن بسرعة جدا وعنده قوة في الحفظ قوية. فواحد من التلاميذ بيسأله من الطلبة، بيقول له يا شيخ طب ازاي عمر بقى كده يعني؟ قال له والله أنا ما اعرفش، أنا ما دريتش بحاجة، أنا مشغول في الطلب والتحصيل وأعلمكم، لكن ربنا يبارك لها يا رب زوجتي. فبنقول له ازاي يعني؟ قال والله زوجتي كانت على طول بتشغل القرآن في البيت، تلاقي الولد يسمع ويردد، يسمع ويردد، بقت تجيبه كل يوم تقريه، والولد بس بقتش تعمل حاجة، لحد الحمد لله رب العالمين ما وصل للحالة اللي انتوا شايفينها دي. من الأم الله المستعان. يجب أن يعلم أمهات المسلمين، الأم يجب أن تعلم أنها ليست إنما هي أمة ممكن تطلع ابن يقود أمة من الأمم ويحقق في العالم ما لم يحققه أحد قبله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما نافعا وزدنا علما،
اللهم زدنا ولا تنقصنا، أعطنا ولا تحرمنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، ارضنا وارض عنا، تقبل منا واقبلنا، أعنا ولا تعن علينا. اللهم اجعلنا ذكرين لك، شكارين لك، مطوعين إليك، مخبتين إليك. اللهم تقبل توبتنا واستجب دعوتنا واغسل حوبتنا واسلل سخائم صدورنا. اللهم برحمتك التي وسعت كل شيء يا أرحم الراحمين تقبل منا أعمالنا وارفع لنا درجاتنا وكفر عنا سيئاتنا وحط عنا خطايانا. اللهم زك لنا نفوسنا وطهر لنا قلوبنا واشرح للإسلام صدورنا واملأ بفيض الإيمان قلوبنا. اللهم وسع لنا أرزاقنا واقض عنا ديوننا ورب لنا أولادنا ورب لنا أولادنا ورب لنا أولادنا وأصلح لنا أزواجنا وثبت على الحق أقدامنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم لا تصرفنا جميعا من مجلسنا هذا في ليلتنا هذه إلا بذنب مغفور وعمل مقبول وتجارة لن تبور. اللهم اجعلنا ممن تقول لهم قوموا فقد غفرت لكم وقد بدلت سيئاتكم حسنات. اللهم أمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه والحمد لله رب العالمين. جزاكم